السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عسلامة، شنو حوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. مرحبا بكم في قناتي يوميات أم شريف. إن شاء الله تعجبكم الفيديوهات وتابعوني. كان أول مرة تدخل القناة ما تنساش تعمل لايك وتنزل على زر سبسكرايب وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، واكتبوا لي رايكم في الكومنتير. ونبداو بالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم دبارتنا دوراد أو سمك واردة في الفرن، ومعاها صحين تصديرة تونسية نودكم وما نشهيكم. أول حاجة خديت كعبات الدورات ونظفتهم مليح، وتوا نحضروا مع بعضنا طريقة التفويح متاعهم. أول حاجة خديت راس ثوم هرسته مليح مع مغرفة صغيرة ملح، ومغرفة كمون كبيرة، ومغرفة صغيرة فلفل أسود، ومغرفة كبيرة تابل مرحي، ومغرفة فلفل زينة. نجم تنقص من كمية الفحات حسب كمية السمك اللي عندك، ونحطوهم في صحفة عليهم كعبة قارص وزيت زيتونة وشوية ماء، ونخلطوهم مليح مليح. وناخذوا كعبات الدورات ونعملوا فيها فتحات في البطن بالسكين، وناخذوا الفاح متاعنا ونبداو نحاولوا نحشيو في كل فتحات الفاح مليح، وفي وسط كعبة الحوت باش يتشرب الفاح. نحاولوا نغلفوها مليح مليح بالفاح، ونفرشوا الطبق متاعنا بورق طهي وصبيت عليه شويه زيت زيتونه، ونكملوا بقيه قطع الدوراد ونخليوهم يتشربوا الفاح على جنب مده ساعه اقل شيء. ونمشي نحضروا الطبق الثاني اللي هو صحين التسطيره اللي باش يكون مرافق للطبق الرئيسي متاعنا الدوراد في الفور. المكون الأساسي للتسطيرة متاعنا هو القرع الأحمر أو القرع الحلو، ونزيدوا معاه فلفل أخضر وبيض باش نقليوهم في زيت، وبعد نشوفوا معانا بقية الطريقة كيفاش نتحصلوا على صحين تسطيرة بنين وشهي. خذيت الفلفل الأخضر بعد ما غسلته مليح ونشفته، نحاول نحيلو العودة الفوقانية ونفوحه بشوية تابل مرحي وشوية ملح. ومن بعد قصيت القرع، نحاول نقصه قطع على خاطر كيما تعرفوا القرع يابس شوية باش يسهل لي عملية التقشير. ومن بعد نقصه قطع بطول كيما تشوفوا، وتكون رهيفة شوية باش يسهل علينا عملية القلي. وبعد ما قصيت القرع الكل وفوحته بتابل وملح، نمشي نقليه هو والفلفل والبيض ونرجع لكم شوية آخر. وتوا بعد ما قلينا القرع والبيض والفلفل، ناخذوا سحفة اللي باش نسطروا فيها، وناخذوا الفلفل ونبداو نقشروا فيه. نحاولوا نقشروه الكل مليح ونحيلوا الزريعة باش ما تجيناش التسطيرة حارة برشا، واللي ما يحبش الفلفل الحار ينجم يستعمل فلفل حلو. ونكمل بقية الفلفل الكل بنفس الطريقة. وبعد ناخذ الصحفة اللي باش نسطر فيها ونحطوا القرع والبيض، وناخذ زوز سكاكن قد بعضهم ونبدأ في عملية التقطيع. نشد السكاكن بالمتخالف ونبدأ نسطر، على هيك تتسمى تسطيرة حتى لين تتخلط المكونات الكل مليح مليح. في الاخر نزيدها عصرة قارص ورشة معدنوس ونخلطها مليح مليح وتكون جاهزة للتقديم. والدوراد اللي خرج من الفور، وان شاء الله جربوا طريقتي، ان شاء الله تعجبكم وصحة ليكم. والحمد لله الذي رزقنا هذا من غير حول ولا قوة منا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.